عارف بقى شكشك، الله هي الازازه دي مالها يا شكشك؟ بتاعت مين دي؟ لا مش بتاعتي. بتاعتك؟ لا. بتاعت مين دي يا شكشك؟ لا معرفش، مش بقول لك بتاعتي. يعني الازازه دي كل ما تحطها كده، واحد قابلته مره اديته فلوس قال لي خد يا ابني الازازه دي، قلت له ليه؟ قال لي الازازه دي كل ما هتمسكها هتتحول لمشروب، حلو. المشروب انا عايزه. يعني بص دلوقتي ممكن اقول مثلا انا عايز الازازه دي تتحول لشاي، بص كده ايه ده؟ يا سبحان الله، قلت لك اتحولت لشاي. بص بقى، اه خد بق خد بق خد بق. هو شاي. هو شاي ماشي. بص ايوه ممكن احولها لك مثلا ايه، عايز ايه؟ بيبسي مثلا؟ ماشي. ماشي بص، واحد اتنين ايه ده؟ سبحان الله، ومش شاليمو سبحان يعني الله. جاهزه، شفت؟ الله اكبر الله اكبر. بص بقى ممكن بقى اغير لك تاني، نفسك في ايه؟ ميه. ميه ولا زبادو؟ زبادو الاول وبعد كده ميه عشان لا، اروق انت عليك. ما تقوليش. ماشي يلا بص، ايه ده؟ والمراعي سبحان الله يعني أكبر. غالي غالي. الله. يا المية تحب والنبي. ميه عطشان؟ قوي والله. يلا ايه ده؟ خلصاني. ماشي، بس ما عقبال ما جت في الطريق يعني بصيت على المشروبات كلها ونسيتها وركزت على ام الميه الخلصانه يا اخي، ما بص على اللي فات يا اخي. اروح اجري بقى. يلا نشرب بقى عشان خاطر ايه؟ يلا واحد اتنين. ايه ده؟ مش قلت لك خلصانه؟ الميه راحت فين يا شكشك؟ والله مش خلصانه، خلصانه قلت لك. بامانه. والله ما. طب نحاول تاني ولا ايه؟ لا خلاص كده بقى. شكلها منظر بس لكن ما بتشربش حاجه. لا والله. يلا لما اشوف الراجل شكل الرصيد اللي فيها خلص اصلا بتتشحن. يلا مش مشكله.